السلام عليكم، معكم موسى مسكيني. فدائما في الدرس الاول ديال لا كونطابيليتي دو سوسيتي، فاليوم ان شاء الله غنديرو الفيديو الثاني اللي غنهضروا فيه على لي فيرسمون اونتيسيبي. بالنسبه لي فيرسمون اونتيسيبي، ملي كنتفقوا مع لي زاكسيونير باش يجيبوا لنا ان كار ديال الفلوس ولا دو كار ولا سا ديبون شحال درنا معاهم، فكاين واحد من دوك لي زاكسيونير كيجيب لنا لا توتاليتي اولا كيجيب لنا اكثر من الاخرين. ففي هاد الحاله هادي غنشوفوا كيفاش غنتعاملوا اكريتيرمون مع هاد لوكا هادي. فباش غنستعملوا هنايا واحد لو كونت غتعقلوا عليه هو اوتر كونت داسوسيي كريديتور. دائما كما درنا في الفيديو الاول كنستعانوا بالكتاب فاش كيقراو الناس ديال مولاي اسماعيل، وغنشوفوا هاد لابليكاسيون هادي ونشوفوا الكوريجي ان شاء الله نتمنى تفهموا. عندنا ان سوسيتي انونيم او كابيتال دو 8 مليون درهم، 8000 اكسيون دو 100 درهم ليبيري دو لا مواتي. الوغ هنايا فاش درنا ديك لا كونستيتيسيون قلنا لي زاكسيونير يجيبوا لنا لا مواتي، يجيبوا لنا النص ديال الفلوس. Cependant, les détenteurs de 30 000 actions ont libéré la totalité de leurs apports. ولكن عندنا حاملين اللي عندهم 30,000 اكسيون جابوا لنا لا توتاليتي، يعني جابوا لنا الفلوس كاملين. Le 1er octobre 2008, la société appelée la troisième quart pour le 30 octobre de la même année. فنهار 1 في اكتوبر لا سوسيتي قالت لهم جيبوا لنا لا تروازيام كار، حيت في الاول جابوا غير لا مواتي، جابوا غير النص، دابا يجيبوا الثالث. L'opération s'est déroulée dans les conditions normales, sans retard ni versement anticipé des fonds. فهاد لا تروازيام كار جا في عادي، ما كاين لا روطار لا والو لا انتيسيبي. دونك هنايا غنمشيو نشوفو ان شاء الله الكوريجي ونشوفو كيفاش غنتعاملو مع داك لاكسيونير اللي صيفط لنا لا بونس. فهنايا كما كتشوفوا معايا عندنا اسوسيتي كونت دابور اون سوسيتي، هو داكشي اللي طلبنا. شحال طلبنا لا مواتي يعني النص، وهنا عندنا 8 المليون يعني جاتنا 4 المليون. فمن بعد عندنا اكسيونير كابيتال سوسكرينو ابولي، هو هذاك اللي ما طلبناش، يعني بحكم اننا طلبنا حنا 4 المليون الوغ شحال غتبقى 4 المليون، وهي 8 المليون ملي غانكيليبريو. دونك في هاد الحاله مزيان. فهنا خلاص غير فاش هنايا من بعد غنجيو للتطبيق، يعني نهار وصلونا الفلوس. فعندنا اوتر كونت داسوسيي، عندنا بعدا هذا غنكريديتيو اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اللي هو 4 المليون اللي طلبناها هي. مي عندنا واحد لابونس ديالاش ديال ان دوك الناس اللي عندهم 30,000 اكسيون عطاونا لا توتاليتي. الو خاصنا نحسبوها. عندنا النص ديالهم ديجا داز مع ديك 4 المليون، ولكن غنشوفو داكشي اللي بقى. هي اللي غنديرو هنايا 30,000 مقسومة على جوج مضروبة في 100 اللي كتساوي 1,500,000. علاش درنا مقسومة على جوج؟ حيت النص راه ديجا داز مع ديك 4 المليون، والنص الثاني هو هذا اللي حسبناه. فمني غنجمعو 1,500,000 زائد 4 المليون كتساوي لنا 5,500,000 هي هادي في لابونك. من بعد غنطلبو لا تروازيام كار في ديك لا دات. عندنا اكسيونير سوسكري ابوليون فيرسي، شحال طلبنا 2 المليون. اكسيونير كابيتال سوسكري ابولي هو 2 المليون. ملي غنجيو نديرو التطبيق، فعندنا ديك اكسيونير كابيتال سوسكري ابولي اللي هي 2 المليون اللي هي طلبنا. مي داك الكريدي اللي ديجا دازت عندنا ديال ديك 1,500,000 ها واحد النص ديالو يلا غنحتاجوه، فيلا غنطلبوه. الوغ دابا غترجع ليا هنايا اوتر كونت داسوسيي كريديتور اللي فيه 700,000 و50,000. منين جبنا هاد 700,000 و50,000 شدينا 30,000 وقسمنا على 4 ضربناها في 100 اللي عطاتنا 700,000 و50,000. وعندنا إلا درنا 2 المليون ناقص 700,000 و50,000 غتعطينا 1,250,000. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا هادشي، ولا ما فهمتوش فقولوها لي في لي كومونتير وندير لكم دوطخ اكزومبل ان شاء الله في هذا المثال هذا اللي هو ديال فيرسومون انتيسيبي.